Bonjour. Aujourd'hui, درسنا هو activité 4 du stimulus à la réponse. Chapitre 4. OK؟ طيب stimulus. Du stimulus à la réponse. يعني الستيمولوس شو بدها تعطينا؟ بدها تعطينا réponse. OK؟ أو réaction. Alors, on va voir. فإذا أنا أي صوت le son أنا بسمعه par notre oreille. يعني le son أنا j'écoute le son par notre oreille. المauvaise odeur كيف بشمها؟ par le nez. la lumière بشوفها par أو lumière تخليني مثلا فرم البوبير تبعيتي، أو ممكن مثلا إذا كان كتير اللوميير قوية، لاحظوا فرط لوميير كيف أنا البيبيل تبعولي ديمينو بالديامتر تبعوله أو بيصغر هو. داكور؟ فإذا كل ستيمولوس بدها تعطيني رياكسيون. ألور شو يعني ستيمولوس؟ Un stimulus est un signal qui produit un changement dans l'environnement et déclenche une réponse. طيب réponse اللي هي réaction. réaction à un stimulus. par exemple tout simplement البيبي لما بيكون جوعان بس يشوف بيبرون بصير يبكي، هو بده البيبرون. نحن اللي شفنا الاكل، شفنا صورة اكل او حتى سمعنا حدا عم يحدث عن الاكل من جوع لحالنا دغري. فاذا دغري في رياكسيون حسب الستيمولوس اللي بالانفيرونمون حوالي. alors pour comprendre اكثر الستيمولوس رح ناخذ اكزامبل نحكي. طيب regardez هون ici بالدوكيومون 1 on a un objet chaud. je touche un objet chaud. بعدين انا شو بدي اعمل؟ je laisse هيدا الاوبجي. فاذا الاوبجي شو لما دقرته انا je laisse. alors مين هون الستيمولوس ومين هون الرياكسيون؟ يعني وين الستيمولوس وين الرياكسيون؟ اوكي يلا حنشوف. طيب فاذا الستيمولوس هو الاوبجي شو، الرياكسيون هو انا لما شلت ايدي عن هيدا الاوبجي. دكار؟ فهمتوا كيف يعني ستيمولوس ورياكسيون؟ طيب مشان نتاكد انتم فهمتوهم اخذنا اكزامبل ان جينيرال هو دوكيومون 2 فيه 4 images 1 2 3 4. chaque image indiquait le stimulus et la réaction de dans chaque image. مثل ما شايفين هون الفلور لما على لوميير بقدر شمها، اعرف بوجودها شمها، وهون هيدا الشوفال وهون وهون اكزامبلير. فاذا انا 4 images بدنا نعمل لهم الستيمولوس برياكسيون دو شاك ايماج. طيب quelle est la structure capable de recevoir une stimulation؟ نحن كلياتنا بنعرف الاورجان دي سنس، صح؟ انا لما بدي اتلقى انا اي سنساسيون اي سينيال بالانفيرونمون اللي انا فيه بدي اتلقى بار لي اورغان دي سنس، les yeux, langue, البو، l'oreille, الني، صح؟ طيب بس بدي فرجيكم شغله انه انا seulement dans la peau شو في عندي؟ اوكي ريغاردي هيدا البو. ليكوا نحن شو في عنا بالبو لحاله في عنا كوربسكول دو كروز يلي هو سensation pour le froid. يعني أنا je sens le froid. الكوربسكول دو ريفيني هون بحس بالشالور. الكوربسكول دو ريفيني. كوربسكول دو باسيني البريسيون فورت بحس فيها. أما كيف بحس بالبريسيون لجير فهو كوربسكول دو جولجي. في عندي كوربسكول دو مسنر. فإذا لاحظوا أنا عندي كذا شيء، يعني بالبو لحاله في عندي كذا ريسبتور لأتلقى فيه السنساسيون. ألور فإذا شو بالستركتور يلي كابابل دو ريسيفوار اون ستيمولاسيون غير الأورغان دي سانس هن ريسبتور سنسوريال. فإذا un récepteur sensoriel c'est une structure spécialisée capable de recevoir une stimulation, de la traduire en un message nerveux et de la transmettre vers le centre nerveux. لأنه centre nerveux اللي حيعمل لها انتجراسيون وتريتمون ليعطيني كيف أنا بدي جاوب أو أعمل رياكسيون عليها.
دكار بس خلينا نتذكر شو يعني ميساج نيرفو. ان ميساج نيرفو يعني انفورماسيون élaborée par un centre nerveux ou par un récepteur sensoriel transmise par un nerf. أنا أي سensation حوالي أي شيء بالانفيرونمون هو أي انفورماسيون بالانفيرونمون اللي أنا فيه مجرد ما يتلقى الريسبتور كون جو ريسوا بار نوتر ريسبتور هالانفورماسيون صارت ميساج نيرفو، وبالتالي بدها تمشي هالميساج نيرفو لتوصل على سنتر نيرفو ليعمل لها انتجراسيون وتريتمون ويعطيني رياكسيون عليها. فسويفون هل لوين بتوصل على اي سنتر نيرفو، لانه نحن بنعرف بنتذكر عندنا سيرفو ليبي براشيديان مال ايبينير على اساسه بنعرف اذا كانت رياكسيون فولونتير و انفولونتير. هلا عندكم تحلوا لي بس هيديك الابليكاسيون لحتى نكفي درس.